وأن الذين خذلوك والذين قتلوك ملعونون على لسان النبي الأمي، وقد خاب من افترى لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وضعف عليهم العذاب الأليم. أتيتك يا مولاي يا ابن رسول الله زائرا عارفا بحقه، مواليا لأوليائه معاديا لأعدائه، مستبصرا بالهدى الذي أنت عليه عارفا، بضلالة من خالفك فاسأل عند ربك. اللهم إنك ترى مكاني وتسمع كلامي ولا يخفى عليك شيء من أمري، وكيف يخفى عليك ما أنت مكفنه وبارئه. وقد جئت مستشفعا بنبيك نبي رحمته ومتوسلا لوصي رسولك، فأسألك بحلمه ثبات القدم والمغفرة في الدنيا والآخرة. محمد وآل محمد صلوات.